OK، recording بدا. Donc مش نعملوا présentation على ال first step في ال nomination لل Wakelet Student Ambassador. Donc هذايا ال partie الاولى pour avoir le premier badge هذايا Wakelet Curation. باهي، donc عملت لكم، نعطيكم ال lien d'invitation لل Wakelet هذايا باش تثبتوا فيه مليح وتفهموا بالضبط. mais انا باش نفسر لكم، هو بال anglais مكتوب، باش نفسر لكم شنو هو اللي مطلوب بالضبط. هو كيما العنوان نتاعو all about me، يعني في ال Wakelet هذايا مش تحكي على روحك 100%. تسمعوا فيا؟ نسمع فيك. Connexion تحت خط. This task will challenge your students' curation skills, the ability to take pieces of content from across the web and organize them in a meaningful way. It will also promote self-awareness and encourage students to think about ways they can express who they are as a person. تنجموا تشوفوا الفيديو هذه باش تفسركم بالضبط شنو اللي باش تعملوا. Here are the instruction for your students، يعني هنا les instructions بتاع les students بتاعك. Donc create a collection about yourself with at least 15 items included، يعني على الأقل 15 item فيهم image، فيهم فيديو، فيهم text، 15 في نفس ال Wakelet، في نفس ال collection. Showcase talents, favorite things and hobbies، يعني مش تحكي على روحك انت، على talents نتاعك، favorite things and hobbies. Share a place you would like to live or visit، يعني انت تحب تمشي لبلاصه ولا تزور بلاصه، تحكي على الحكايه دي. Share your collection with your lead educator and a peer، يعني هنا ال collection مش تبعثها ليا en principe، ومن بعد تنجم تبعثها لاصحابك، تبارتاجيها عندك sur le mur نتاعك et cetera. D'accord? Once the student has completed this task, they can share it with you to receive the curation badge. Once you've seen كذا كذا just to be student ambassador badge collection to download and set it etc. Donc هذا باش نعطيكم les badges نتاعكم. D'accord؟ هذا exemple. مادام تنجم تعاود، الويفي قصلي. باهي، OK، déjà هذايا لازم نحيه. مش نوريكم exemple، احسن حاجه مش نوريكم exemple، plutôt je vais partager معاكم l'exemple مش الواحد الكل. هذا meet the ambassador، هذايا واحد من les ambassadrices اللي ترشحوا، كيفاش خدمت ال Wakelet الاولاني نتاعها، شفتوها؟ Donc هنا تحكي على روحها 100%. My favorite place to travel to is Grenada, an island in the Caribbean. My family on my dad's side is from there, and I go for a few weeks in the summer every few years. هنا تحكي على روحها. I'm a Google certified as for this year. Donc هنا this is my dog كذا كذا، تحكي على ال dog نتاعها. My favorite food كذا كذا. Donc هنا تحكي على روحك، تقدم روحك بطريقتك، شنو هما ال talents اللي عندك، شنو هما الحاجات اللي تحبهم، شنو هما les activités اللي تعملهم. هذا هو ال Wakelet، ال modèle نجم نقولوا تاع ال Wakelet اللي تنجم تعمل كيف. D'accord؟ هذا هو المطلوب. انت donc باش تدخل لل compte نتاعك اللي prévu يكون فارغ ما فيه حتى شيء، وتخدم فيه، تعمل فيه modification نتاع collection، يعني تصنع collection. باش نوريكم الخدمه نتاعكم كيفاش انا باش نجم ندخل لها. Tout simplement عندي لهنا اساميكم. Bon، امنه ظهر لي ماهيش معايا، مازلت ما عملتش validation يا امنه انت. مازلت، connexion ضعيفه ياسر في ال PC. ايه، هاك علاش. Donc voilà، مازال ما تعداش. Donc اي، مازال ما تعداش، نعاود ندخل. ما نعرفش انت بكري ما عملتش validation بكري كيف دخلت قبل ال réunion، معناها ما دخلتش ال mail. Si مازالت هنا. لا لا، si هاي new هاك موجودة، ريت انت موجودة. انا تو كي ندخل ال compte نتاع التلامذة new، اما انت مازلت ما validé تش، donc مازال ما تعداش، مازال ما تعداش. مثلا مريم déjà موجودة، déjà elle a validé كل شيء. هنا ندخل مريم hasn't created any collection yet، يعني انت مازلت ما بديتش تخدمي يا مريم. اول ما مش تعمل collection مش تطلع لي طول. جربت انا بال compte نتاع ولدي donc يوسف وعملت une collection quelconque، voilà، نجم ندخل ونشوف خدمته شنو. يعني ماكش مش تقعد تبعث لي انت ولا مش توريني chaque fois عملت، من غير ما تقلق روحك. انا je vais faire le suivi وحدي وحدي، ندخل بال compte نتاعي نجم نشوف انت ايش قاعده تخدم. Une fois نشوف كملت ال Wakelet نتاعك، عندك ال nombre d'items اللي طالبينهم، قداش قالوا هما؟ قالوا 15 items، كل حاجه تحكي على حكايه معها، معناها مش تحط تصويره وكها. Texte وفيديو وتصاور. Ça va؟ C'est bon؟ C'est bon. Oui. واضحة الفكرة؟ لا. باهي، ما بديتوش تخدموا في ال CoSpaces؟ بديت. CoSpace. هيك ال projet Fear of Computing مازلت. باهي، مش ن partager معاكم une leçon بديت نخدم عليها mais مازلت ما كملتهاش، مش تكون هي la source d'information ليكم في ال projet نتاع Fear of Computing، OK؟ حسب رايكم نخدموه en français ولا نخدموه en anglais؟ اش رايكم انتم؟ En anglais خير يقول. امنه؟ Anglais. Anglais. Ok, on est d'accord, mais ça va. Très bien. Déjà, أنا عندي tendance anglais. Malheureusement, الوزارة مانع علينا أن نخدموا بال anglais. بال anglais. Je voulais prévoir حتى العام الجاي نقري بال anglais، mais c'est pas permis. Malheureusement. إن شاء الله تتبدل الحال. جوجل بالع عندي بالكدا بالكدا، ما كانش كنت نعمل CoSpaces، لا مش CoSpaces، Nearpod بالجوجل. Donc je vais désactiver le partage. هو Teams وحده déjà ياخذ برشا connexion على محل، والوقت ظهر لي فيه مش نتاع connexion قوية حتى تدخل. OK، باهي، الحين ال partage جوجل تحل، يا سبحان الله. باهي، classe عندي في Teams je préfère. ما يمثلش توا مبدئيا نعطيه لكم حتى في الشات باش نبداو. وانا مازلت ما كملتش فيه، عملت لي quelques grandes lignes زاده، مش les lignes الكل، مش les grandes lignes الكل، juste هكا quelques directives ليكم وبرا باش تعرفوا باش تبداو. ومازلت ما حطيتش فيه un contenu معناتها تنجموا تاخذوا منه معلومات، mais save and exit. Mais على كل حال اول من كل حاجه مش نبدلها تعاود تدخل من جديد، تعاود تلقى التغييرات الجديده اللي عملتها كل مش تلقاها يعني موجوده. مش بينا edit. What happens? OK، باش نمشي هنا. Connexion تفضل بالحق. Insupportable. Okay. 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 Normalement هذا هو اليوم. باهي. هيك عملنا. Donc باش نشوفوا مع بعضنا ال lesson اللي مش نبعث اللي بعثت لكم ال lien عليها هي شنية. يمكن je préfère ندخل فيكم en tant qu'élève باش نجربها. Welcome and lesson name. Voilà, هذا هو Fear of Computing. Bon, مازلت ما كما قلت لكم هي بداية وكا هو مازلت ما ركحتش في ال présentation بالبداية. Donc انت مش تلقى روحك لهنا كيف ال diapositive نتاع كيما ال PowerPoint، يعني تتعدى هكا باش تشوف les fenêtres ولا les parties نتاع كل diapo. D'accord. هذوما كما قلت لكم يعني بديت نعمل في ال quelques lignes على ال fear of computing، فيهم حاجة déjà خدمنا عليهم، مش نرجعوا لهم، يعني مش نحط عليهم معلومات و voilà. باهي computers. باهي هنا باش نفسر الخدمة كيفاش مش تكون. ريت مثلا باش نجيو لل partie computers، مش تتعدى مش تلقى une vidéo تحكي على computers، مش تلقى exercice يحكي يسال على كل فيديو هذيك، مش تلقى معناها كي statistiques ولا كي jeu زاده في نفس ال concept. D'accord. مش تلقى زاده واحد présentation تفسر avec plus de détails على الموضوع هذاك. انت à chaque fois تحاول تتعدى من fenêtre ل fenêtre، فهمت، باش تشوف le contenu الكل. واضحة الفكرة ولا؟ Okay. وهذاك هو تحط انت ال lesson الواحد الاسم تاع ال lesson نتاعك وتشوف le contenu وتشارك في les tests quizzes اللي باش تلقاهم في les présentations وفي كل شيء. D'accord. Donc ان شاء الله من هنا الغدوه هذايا نكمل نخدم فيه، ونحبكم من هنا الغدوه تدخلوا pour travailler dessus. باهي. Sinon ال CoSpaces نخليوها نشوفوها الحصة الجاية، مش باش نرجع لها توا، نخليكم تزيدوا تخدموا فيها. توا اللي نحب نركز عليه توا هو ال Minecraft، خاطر المرة الجاية مش نخدموا على ال Minecraft. قاعدة نقدم بكم في برشا حوايج فرد وقت، ربحنا الوقت، خاطر فما حاجات لازمنا نستاليوهم، فما حاجات لازمنا نثبتوا فيهم وكذا. donc ربحا للوقت قاعدة نقدم باش مثلا باش نحضروا لل Minecraft لازمك تعمل installation déjà انت. donc باش نعطيكم توا باش تعملوا l'installation باش ما نتعطلوش. و justement ال Minecraft بالذات باش نوريكم ال Minecraft كيفاش معناتها. الواحد ال Minecraft بالذات يلزم ال compte تربيه كونتين هذاك، خاطر هو اللي يعطيكم l'accès لل version professionnelle نتاع Minecraft Education Edition. يعني ال Minecraft هذايا راهو مش Minecraft اللي تعرفوه، ال jeu اللي تتصب في التابلت ولا في التليفون. هذايا édition éducative تابعه l'éducation، فيها partie coding وفيها برشا حاجات تحفونا برشا، مستعملة في العالم في ال matières الكل، يستعملوا فيها في ال maths، في التاريخ، في الجغرافيا، في ال sciences، في ال chimie، في ال physique، في l'informatique bien sûr، خاطر فما ال coding بطبيعته، ال coding موجود في كل شيء. في العالم يعتمدوه برشا كوسيلة دراسة، وسيلة هي في شكل لعبة يخليوا التلامذة يرغبوا في انهم يتبعوا وانهم يركزوا، d'accord؟ donc تلقى روحك تتعلم في ال chimie مثلا وتعمل تتعلم les solutions chimiques وانت تلعب، تترسخ القواعد نتاع ال maths من غير ما تشعر، تتعلم التاريخ عن طريق لعبة. بالطبيعة المراحل التاريخية والتواريخ والكل والأسماء مش تكون أنت مشارك في صنعهم وفي التفاعل معهم، donc مش تكون حاجة efficace على الآخر. باهي، باش نشوفوا ال lien. باهي، هذايا باش نعمل copier ونهز، voilà. هذا اللي باش نعطيه لكم باش تعملوا download. نحبكم تعملوا installation تاع Minecraft عندكم في ال PC. L'installation هذه راهي ما تتعدى الا اذا كان عندك Windows 10. اللي ما عندوش Windows 10 من غير ما ينستالي، خاطر راهو ما يتعدالوش. Donc les liens هذوما خديتوهم عندكم ولا؟ Les liens هذوما déjà انا باش نحطهم في ال classe، اي باش نحطهم في ال classe. مش الحل نتاع الشات معناها. Message حتى ما فماش. كان تبعث لنا على ال Messenger. نبعث لكم على ال Messenger. لا، ما يتحلكش الشات خاطرني عامله ال réunion من ال classe Summer Computing Club، ماهيش حاجة publique، حاجة privée تتسمع، فهمت؟ مش اي واحد ينجم يدخل ال données نتاعنا، ينجم يشارك في ال visioconférence هذه، معناتها يحضر معنا في meeting كيما Zoom ولا كيما اي interface اخرى، اما اكثر من هكاك ما نجمش يعطيك حتى شيء، فهمت؟ هذاك الحكاية كيفاش. Donc كي باش تدخلوا لهنا مش تلقاو des postes و files وكل. مدام أنيسة، في وقت عملت compte جديد معناها، وعملت المراحل اللي انت عملتهم لنا وطلع لي معناها créer une nouvelle collection. تو شنو نعمل معناها؟ انت توا tu vas créer une collection على حسب المبدا اللي حكينا عليه من بكري. كما قلت لك بكري، مش تعمل 15 items، 50 items على الواحد، عليك انت، مش تحكي على روحك، hobbies، places you want to visit، skills نتاعك، يعني شو ما حاجات الخاصة معناتها الميزات اللي فيك، تحكي على روحك، تقدم تعرف بروحك، واضح؟ في حاجات معناتها مختلفين. باش تجيب ال lien هذايا، نحط لكم ال lien كيما قلتوا لي في الواحد في ال groupe. مش تمشي تعمل download بال Windows بالطبيعة وتصب ال programme هذايا بال Windows. Windows ال programme هذايا il sera activé بال compte تربيه اللي عندك، يعطيك من هذا اللي تدخل 30 يوم gratuit، accès gratuit على Minecraft الكل. Donc من هنا للفترة الجاية نجموا نقعدوا نخدموا على ال Minecraft بال compte التربية اللي عندك، d'accord؟ وتنجم هكاك تكتشفوا comme il faut بالباهي بالباهي بالباهي. Donc الحصة الجاية مش نحب نلقى عندكم ال Minecraft installé باش نبدا نخدم معاكم على Minecraft كاول introduction. Donc غدوه ما احناش باش نحكيو على CoSpaces. CoSpaces باش نشوف l'avancement des choses من عند ال groupe، يعني هذاك في l'exercice اللي عطيته، اللي باش يخدم حاجة نشوفها. مادام كملت، فهمتني، عملت شكون اول واحد اخترع الكمبيوتر. اي، ميسالش، اي احنا déjà، اي، très bien، très très bien. كملتها. اي نعرف، هذايا في ال CoSpaces. اه. اي، ميسالش. اني هذاك ال Nearpod اللي عملتها لكم، ال lien اللي عطيته لكم باش يعاونكم، مش معناتها مش باش تعملوا تاخذوا منه المعلومات الكل، مش تاخذوا منه هو وكهو، مش تستعملوه معناها كواحد، مش باش نحطوا، خاطر احنا هذاك باش تلقى فيه برشا معلومات، مش باش نحطوه الكل، خاطر احنا l'espace اللي عملناه مش كبير مبدئيا. من بعد اذا كان نحبوا نزيدوا نكبروا نجموا نعملوا هذيك كي الجاليري ولا coin في الجاليري، ونزيدوا نعملوا واحدة كيفها بجنبها وبجنبها وبجنبها، تولي معرض كبير. نجموا ال projet نوسعوا فيه بشوية بشويه. مبدئيا خلينا نمشي وحيده وحيده، ما نصعبوهاش على رواحنا. خلينا نعملوا حتى تريكنا صغيرة راكحه بالكدا ونعملوها على قاعده، c'est déjà ça. هذا هو. باهي، غدوه الحصة ان شاء الله باذن الله باش نحكيو على Minecraft. مطلوب ال compte تربيه، تحرصوا انكم امنه c'est bon عندها، مريم حاول يكون عندك ال compte تربيه وتعمل log sign up بيه على Teams وعلى Minecraft الزوز، تدخل بيهم الزوز، d'accord، باش نجم ندخلك معايا في ال classe، وتبعث لي معناتها l'adresse @tarbiya.tn، تبعثها لي باش نجم ندخلك في ال classe معانا، OK؟ وبالطبيعه ال lien تاع Nearpod وال lien تاع ال Wakelet وال lien تاع معناتها les ressources اللي مش تستحقوهم الكل باش نحطهم لكم ان شاء الله في ال classe، باش تلقاوهم في ال classe partagé، مش باش نحطه في ال Messenger وبعد نقعدوا نلوجوا. لا، عندنا classe عبارة عن تابلو والا عندنا خزانه في ال classe نتاعنا، نحطوا فيها في ال documentation نتاعنا و les ressources نتاعنا. à chaque fois حاجتك تنجم تعاود تدخل ال classe وتعاود تمد وتستعمل ولا تجاوب على الاسئلة ولا تعاود ال quiz ولا تخدم ال forms من جديد، معناتها تعاود تشوف الاسئلة وتجاوب عليهم، يعني مش تقعد ديما عندك accès les données نتاعنا، فهمت؟ donc مش نكليكيو على ال Windows. بالطبيعة تشوفوا لهنا نجم نستدعي على ال Mac، على Chromebook وعلى iPad. احنا نخدموا على ال Windows، donc ce sera ça. بالطبيعة انا déjà installيتها Minecraft، juste باش نعمل لكم introduction صغيره. بالطبيعة باش يصب لك لهنا الواحد ال programme d'installation، ومن بعد تلانسي l'installation du programme كيما تنستالي اي حكايه. وهنا باش نلانسي Minecraft. ما هو ال Minecraft ارزن من الكل، معناتها في ال lancement وفي الخدمة ياخذ ressources على الاخر. باش نلانسي لكم Minecraft juste باش نتعرفوا شوية على l'interface اللي فيسع فيسع، le temps اللي ان شاء الله غدوه نزيدو نحكيو عليه اكثر شوية. Donc بالنسبة لل Wakelet مش تسميوها، مش تسميوها ال Wakelet، مش تكون all about me ال Wakelet الاولانيه، d'accord؟ وين هي؟ هاي. باهي، donc قلتوا لي حاجتكم ب les adresses باش ما نغلطوش. هذه ال Nearpod نحطها لكم في ال groupe. مسكرت الفيسبوك، لا ها هو موجود. Bon، j'espère اللي ال Minecraft ما يبقاش، خاطر ياخذ وقت هو الحقيقة. Donc ال groupe ها هو. بس عندي تعبى أكثر من اللازم، ثبت عليه. هذا Nearpod، OK. باهي، حاجتكم بال lien تاع Minecraft. À l'installation. هذا هو، هذا هو. Donc voilà. Voilà. Minecraft مازال ما تحلش. المرة الجاية تو نحل لكم l'application Minecraft على بكري، خاطر هي تاخذ شوية وقت في ال lancement، خاطر فيها برشا ressources أكثر من CoSpaces وأكثر من كل شيء، خاطر هي application تخدم en ligne mais installée، معناها تخدم بالزوز، لازم تعمل installation ومن بعد تحط الانترنت معاها باش pour l'activer، sinon ça marche pas. شوف إذا كان ال lancement قاعد يصير. Non, ça va prendre beaucoup de temps. مانيش باش نزيد نعطل. C'est bon. بالنسبة لل Wakelet نجمتوا تراه juste إذا كان محلولة قدامكم ال Wakelet نتاعك، juste اعمل nouvelle collection سميها مثلا all about me. باش نوريكم astuce صغيرة تنجموا تزينوا بها ال Wakelet نتاعكم. نمشي من هنا خير. قدامني حالة ال Wakelet وعملت all about me، عملتها ال collection. باش ندخل من ال compte نتاعي باش نشوف إذا كان أنت عملت حاجة جديدة، certainement باش نلقاها. Donc هذا يوسف باش نعمل فيه. آمنة déjà in هاكا ولا عندي three accounts، خاطر آمنة دخلتها بكري كانت pending، يعني واقفة على إنه آمنة تدخل، mais مازالت ما عملتش collection. Okay، مريم hasn't created any collection. Update. لا تعدتش. هذاك هو ال compte اللي عطيته لي الصباحه مريم. ها مريم، مريم مش نسمع فيك يا مريم. سكرت الميكرو. أنا ما تنجمش تعمل collection انت توا؟ نجم. Juste تعمل création وكهو، تحب juste تعطيها اسم وكهو، juste باش نشوفوا. مادام عطيتها اسم، عطيتها، ما عملت créer une nouvelle collection، بعد عملت وسميتها all about me. لا ما تعدتليش، ما تعدتليش، donc فما حاجة. ما دخلتش بنفس ال compte اللي عطيتهولي، دخلت ب compte آخر. ما هو compte الأول عملت له s'est déconnecté باش نجم نعمل المراحل اللي قلت عليهم انت. اي اعطيني ال compte الجديد باش ندخلك في ال classe على التو زاده. ما تتعداش ندخلك في ال classe. اي ابعثولي توا، خلينا على الاقل في هذه ما نقعدوش نرجعوا لها، ما نحبش نقعد كل مرة نرجع لها. اخدموا على رواحكم وقت اللي تحضر خدمتكم هاني بطبيعتها معناتها. بعت لي. مازال ولا connexion طايح شوي. طايحة برشا مش شوية. خلونا نخدمو في ساعة وخدمناه في برشا. Okay, donc احنا توا في Sama Computing. اوه okay. Okay. Voilà, je me suis pour ajouter des participants. Donc, je vais ajouter l'adresse اللي بعثتها لي أنا. مريم l'adresse اللي بعثتها لي جديدة هذيك يا مريم. قلت لي ماهيش جديدة، قلت لي دخلت ال mot de passe الآخر ولا شنو؟ Bon, chargement مش هاخد وقت نكتبها كتيبة. Donc كيفاش l'adresse هذه؟ At أنا مثلوثي okay. Donc 2822@gmail.com. هذا هو. Voilà طلعت c'est bon. نزيدها l'adresse نتاع مريم اللي كتبتها لي توا. Donc بالعيد. Voilà. Impossible d'inviter لي مريم ما تتعداش خاطر déjà موجودة. فهمتني؟ Donc voilà هي ماهيش باش تتعدى. باش نعمل آمنة. آمنة هذيا توا l'invitation تقبلها أنت ساعة في ال mail نتاعك تراه tout de suite. آمنة هذه باش نحيها خاطر ماهيش تابعة ال programme. آمنة ما تنسيش باش نحيها. نجم تدخل يا آمنة تعمل accepter معناها ال mail نتاعك نجم تدخله توا. آمنة مادام عرفت كيفاه؟ ما عرفتش نجمت ولا؟ سمعت. ما عرفتش كيف ندخل له جملة. ها؟ ما عرفتش مدام، ما عرفتش كيف ندخل له. ال Gmail ما تعرفش تدخل له انت؟ ما معناها ما جاتنيش حتى invitation. لا لا ندخل بالضبط ما عرفتش. لازم يكون عندك انت عامله ال mail هذاك باش عملت Gmail كيما هكا، معناها adresse électronique يجيوك فيها des messages كيما هكا. D'accord، مش تلقى عندك invitation، هذه تلقاها كيما هذه بالضبط، ريتو هذايا invitation à rejoindre un cours، باش يجيك message كيما هذا بالضبط. تدخل له كيما هكا وتقول له accéder au cours، rejoindre le cours، هاي تلقاها rejoindre le cours. فهمت كيفاش؟ تعرف تستعمل Gmail ولا؟ خاطر الاخر دخلت انت وعملت acceptation راك، donc تعرف. اي donc تعرف تعمل rejoindre le cours، c'est bon. اللي صنعته نولي نجم نراه وقتها، خاطر déjà بديت تخدم انت. اي حاجه باش تزيدها مش تلقاها déjà موجوده. مش نعمل update تو، plutôt قبل ال update ما تعدتش. نعمل ريموف الامنه هذه خاطر هذه ما عادش باش تدخل معانا. قبل collection حالة. باهي donc امنه باش نعملها ريموف هذه. Normalement حتى مريم لازم نعمل ريموف زادا. باش نعمل sign in Google من جديد، ماشي ما نلقى لك. Entre-temps Minecraft تحلت، عارف تحل Minecraft. Bon مازلتو ما عملتوش حتى شيء نتوما في ما كان باش نعمل ريموف لهذه زاده خاطر مش هذايا ال compte اللي حاجتي بيه. Et j'attends انكم مريم d'abord تعمل لي mail اخر زيد خاطر ça va pas passer، تعمل mail اخر وتعطيهولي نبعث لها invitation تعمل donc ندخلها ال classe comme prévu وما غادي. هذاك يا اخي ما تعداش خاطر اني دخلت بيه انت دخلت بيه مش donc ambassadeur. هي دخلت بيه donc ambassadeur. انت دخلت بيه قبل ولا اول مره تدخل بيه اليوم؟ اول مره normalement، وعطاني كل باش نختار معناها en tant que ولا حاجه اخرى. لحظه نشوف حاجه ما حكيتو. نحب نشوف نحب نشوف ال mail نتاعك هذايا شنو هو. هذاك هو هكا مريم، هو نفسه هكا مريم بالعيد 22، هذاك هو. انت في ال classe normalement. انا باش نعاود ندخلك من جديد، هي هذا. بالذات يعني admit. هي دخل قداش من tentative، من قداش من appareil، مش حتى view. Voilà. دخل زعما. مشكل في ال connexion عنده apparemment. نحب نقبلو وقولي failed. Ça marche pas. Action failed. نعاود يدخل خير هذا. OK. Voilà, très bien. Bonsoir Iyad. سلام مدام. أهلا بك، وينك؟ احنا من بكري. سامحني مدام دخلتش تو خاطر كنت في باليش اليوم معناها. نحاولوا هالنهارين نتلاقاو كل ليلة باش نلانسيو les projets نتاعنا، فهمت؟ من بعد نوليو مش لازم كل ليلة. فهمت علاش إياد؟ نحاولوا نحفظوا شوية. عطلت الانترنت ولا ما لقيتناش انت تو؟ باهي donc اش باش نعمل؟ باهي donc باش نعمل update. مريم هاو رجعتك. لا مازالت يا مريم ما فماش حتى collection، ما نعرفش. نحاول نجربوا mail واحد اخر وكا هو يمكن خاطر déjà دخلت بيه انت en tant qu'utilisateur normal، donc ما عادش يتعدى لك وكا هو. اياد les liens اللي حطيتهم لكم في الشات، اي ال liens اللي حطيتهم لكم في الشات فيهم واحد عبارة على كيما ال cours ولا exercice، بديت نخدم في cours و exercice فيه. ماهوش كامل هو، donc مش نزيد نخدم عليه الليله. من غدوه تحلوه وتبعوا ال cours اللي فيه وتخدموا les exercices اللي فيه. وال lien الاخر باش تصبوا به l'application Minecraft Education Edition. Juste ال lien باش نعاود نعمل copie لل lien، حطيته لكم في الفيسبوك يعني. اياد، جبت ال compte التربية ولا طلعته ولا؟ مازلت مادام طلعته، جيش نطلعه. حشنا بال compte تربيه، معناتها هو ال mot de passe، ونحبك تدخل ال Teams تعمل sign up بيهم هما. بكري امنه كي عملت ال sign up بال mot de passe اللي تعطيه لك الوزارة المرة الاولى، يعطيك la main باش تبدل ال mot de passe، يعني هو يعطيك l'accès بال mot de passe نتاعو، ومن بعد يعطيك la main باش تبدل ال mot de passe باش حتى حد ما عاد يدخل لك على ال compte نتاعك، فهمت؟ تختار mot de passe اللي انت ما تنساوش، خاطر من بعد ما نلقاوش كيفاش نجيبوه ال mot de passe اللي تبدلو انت. ال mot de passe نتاع الواحد نتاع ال Microsoft Teams؟ نتاع التربيه، نتاع ال compte التربيه، فهمت كيفاش؟ كي تجي تدخل على المرة الاولى ادخل بال mot de passe اللي تلقاه عندك في ال site نتاع eleve-education.tn، هذاك اللي تعطيه لك الوزاره. mais من بعد يطلب منك انك directement تبدلوا ال mot de passe هذاك حماية للمعطيات نتاعك. هاو علاش يقول لك بدل ال mot de passe، خاطر انت تنجم هذاك تاخذه من Publinet من عند X والا Y، donc يشوف ال mot de passe نتاعك يولي نجم يدخل لك على ال compte نتاعك ويشوف لك ال bulletin ويشوف لك دنيتك الكل، ما تجيش معناها، فهمت؟ Donc انت par sécurité ال mot de passe هذاك تبدلو، يعطيك la main باش تبدلو وتولي تحفظوا، على لازمك هذاك تحفظوا بالك تنساه. OK. باهي، بالنسبة للغدوه قلنا باش نخدموا على ال Minecraft Education Edition هذيا. Donc المطلوب انك à travers ال lien اللي موجود في ال chat. Bon، الانترنت ياسر ضعيفه، donc ما احناش باش نزيدو نطولوا اكثر خاطر زيت. Juste نرجع لهنا، هذايا ال lien تلقى فيه l'installation على Windows، يعني فما على ال Mac وفما على ال Mac شو اسمها Chromebook وفما على ال iPad. احنا لا على هذا لا على هذا، حاجتنا بال Windows. تصب l'application كيما تصب اي jeu، d'accord؟ انتوما Minecraft تعرفوها ك jeu عادي. هذه ماهيش jeu عادي، هذه compte professionnel من مايكروسوفت بيدها. باش ندخل بال compte التربية نتاعي من مايكروسوفت بيدها. بال compte التربية اللي عندك accès 30 يوم gratuitement باش تخدم في ال Minecraft Education Edition. ال Minecraft Education Edition هذه هي application يستعملوها في العالم في القسم، يقريوا بها، يعني يقريوا بها تاريخ وجغرافيا وال sciences وال physique وال maths، ال matières الكل اللي تتخيلوا في بالك الكل ينجموا يقريوا بال Minecraft. Autrement dit التلامذه يقراوا وهما يلعبوا. احنا باش نتعلموا كيفاش نصنعوا des worlds، يعني عوالم في ال Minecraft، وكيفاش نجموا نستغلوها هذه باش مثلا كيما في CoSpaces مثلا نجم تعمل كادر نتاع apprentissage، كيما عملنا فكرة المعرض الاعلامية Fair of Computing، نجموا نخدموا اي درس بال CoSpaces، نفس ال concept mais بال Minecraft وبلعبه ال Minecraft اللي انتم تعرفوها وتعرفوا تستعملوها déjà. Donc كيفاش باش نوظفوا اللعبة في انك تعمل حاجة عندها معنى، يعني فكرة عندها معنى، مش n'importe quoi، حاجة عندها معنى معين، d'accord؟ هكذا ان شاء الله باش نكتشفوه غدوه مع بعض. واضح؟ واضح. واضح. OK، donc voilà تعرفوا شنو عندكم. اياد، حاجتي بال Gmail نتاعك تبعثوا لي في ال Messenger، حاجتي بال compte التربية نتاعك. لازم غدوه خاطر مش ندخلوا على ال classe، مش تلقاو الروابط الكل في ال classe، خاطر ما تنجمش تدخل لل classe الا بال compte تربيه، معناها ما تنجمش يكون عندك accès. للمعطيات اللي في ال classe الا بال compte تربيه. انتم توا داخلين بال guest، ريتو انتم ضيوف في ال classe، ما كومش مالي ال classe. ريتوها امنه لهنا، امنه لهنا هي élève في القسم، اما لهنا هي ضيفه وكهو، خاطر داخله مش بال compte تربيه. donc انتم الثلاثة المرة الجاية باش نلقاكم لهنا موجودين déjà، ما غير معناتها direct تكليكي على ال lien تلقى روحك في ال classe طول، في ال réunion طول، من غير مشكل معناها. واضح؟ واضح. اياد، ما ريتش اللي انت خدمت على ال Wakelet على فكره. ايه مادام، زدت ما خدمتوش مع باش نخدمو غدوة. ما عادش وقت، نحبوا نقدموا مع بعضنا، ما نحبكش تقعد ديما انت مخ على اصحابك، باش نمشيو في ال rythme باش نقدموا، d'accord؟ نحاول من هنا الغدوه تركح ال Wakelet باش وحضر لي les comptes باش نقدموا، d'accord؟ Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Donc, je vous laisse. تاخذوا في ال Wakelet، تحضروا les comptes وتخدموا وتنستاليو بالطبيعة ال Minecraft وتقدموا في ال CoSpaces. هذا هو اللي عندكم. À demain. À demain. Au revoir. على خير. Au revoir. على خير. على خير. على خير. Stop recording.